ليلة كبيرة جدا، أجواء مثالية جدا كما يقال. جو كورة اليوم، كل شيء من حولي يشعرني بمشاهدة مباراة ممتعة. بقي على الفريقين أن يقدما أداء ممتعا كبيرا مذهلا في هذه الليلة وفي هذه الأجواء وفي هذا الحضور الجماهيري وفي هذا الحماس. وبطبيعة الحال كل شيء أصبح جاهزا من أجل مباراة ممتعة ومثيرة ومليئة بالدراما الكروية والشغف. نتواجد اليوم في ملعب رائع كما تشاهدون الصور، كل شيء مثالي جدا في هذه المدرجات. لا زال هناك الكثير من الأمور التي لم تبح بها المباراة بعد. بدون مخاطرة يعود بالكرة بونوتشي. دي ليخت يبعد الكرة، لمسة على اليسار، برونو فرنانديز. لا تسألني كيف ضاعت، لا أعرف كيف ضاع الفريق هذه الفرصة المتاحة. شيء غريب، شيء خيالي بصراحة. هجمة كانت عبارة عن هدف محقق ولكنها ضاعت. والآن فرصة للتحول للهجوم. كريستيانو، يا إلهي، هدف لمانشستر يونايتد. أي مهارة، لقطة خيالية، كرة جميلة، هدف لا يسجله إلا الكبار. حارس مين يا عم ممكن يصد هذه الكرة؟ هذه طريقها إلى المرمى مفتوح. التقدم في هذه اللحظات بهدف مقابل لا شيء. كريستيانو رونالدو، فرصة هجوم معاكس. برونو فرنانديز، والآن فرصة كريستيانو رونالدو والكرة في الشباك. جول! يوم كبير جدا، عادوا ليسجلون مرة أخرى. أي تألق في مباراة اليوم، أي روحانية، أي قتالية. هدفين مرة أخرى في غضون دقائق. الأمور تبدو سهلة في الملعب لكنها تتطلب أيضا مجهود كبير من اللاعبين ولياقة بدنية عالية من أجل تطبيق هذا الفكر واستغلال الأخطاء والهجوم المرتد في تسجيل أهداف. الآن النتيجة 2-0. من الواضح جدا أنهم يسيطرون تماما على مجريات اللعب. تقدم بهدفين يعني أنهم متحكمين تماما في مجريات اللعب بالطول والعرض. يقدمون أداء مبهرا في مباراة اليوم. تمريرة بينية تبدو خطيرة. لوكاتيلي، محاولة تسديد. يا له من تصدي من حارس المرمى. ردة فعل غير عادية اليوم في هذه المباراة بالذات. يظهر لك مدى براعة هذا الحارس. الآن إمكانية المرتدة، يبحث عن المهاجم. كريستيانو رونالدو، كان ممكن الأمور تتعقد أكثر في الهجمة المرتدة لولا التدخل الجريء لاستعادة الكرة مرة أخرى. ضاعت الفرصة على الفريق. ديبالا، لعبة جميلة لكنها لم تستغل. ديبالا أكيد محبط بعد أن كان في وضعية مميزة أمام المرمى لكنه في النهاية لم ينجح في التسجيل. There will be 1 minute added time. في هذه الوضعية الآن مع انطلاقة صافرة الحكم نهاية الشوط الأول. صراحة أداء كبير جدا في مباراة اليوم. الله على هذه الصورة الرائعة اللي يقدمونها اليوم. سيطرة وأداء كبير وتسجيل هدفين، وربما لو استمر الأمور على ما هي عليه سيتمكن الفريق من تسجيل مزيد من الأهداف.
الفترة الثانية من المباراة تنطلق الآن. كرة رأسية كان على وشك استغلال هذا الخطأ. لوكاتيلي يتعثر ويفقد توازنه. رونالدو ويسدد. الكرة بعيدة جدا وخارج المرمى. قرر أن يجرب حظه على المرمى في هذه التسديدة لكنه لم يكن موفقا بالتأكيد. راحت الكرة عالية وبعيدة عن المرمى. لوكاتيلي. رونالدو. فريد يجرب حظه بالتسديد. بعيدة تماما عن المرمى. واضح قوة الفريق وقيمته وخطورته في المرتدات. صراحة الضغط كان أقوى من أن يتحمله. رونالدو. The attendance for this match was 71,898. أليكس تيليز. كريستيانو رونالدو. كريستيانو رونالدو يستعيد الكرة بسرعة. تسديدة في اتجاه المرمى وتمنعها العارضة. محاولة جيدة لكن لم تدخل المرمى. يا الله سدد كرة جميلة جدا. الكرة ضربت العارضة. لم يكن بالإمكان أفضل مما كان. كليني. مرت الكرة بشكل جميل. وهذه رمية جانبية. Substitution in progress. يفقد توازنه. يلعبها ببراعة. ليس في هذه المرة. الكرة جاءت بعيدة عن المرمى. مثل هذه المواقف تبين لك قدرات إمكانيات اللاعب وأنه قادر على أن يهز الشباك من هذه المسافة. فرصة ذهبية لكن لم يترجمها إلى هدف. برونو فرنانديز. محاولة من جهة اليسار. يلعبها داخل. كريستيانو رونالدو. بنوا الهجمة بشكل رائع جدا لكن كان ينقصهم اللمسة الأخيرة اللي كانت في هذه اللقطة مخيبة للآمال. عمل رائع من الناحية الهجومية في المرور ولعب الكرة العرضية لكن الدفاع هنا كان ضعيف بصراحة بعض الشيء. تمريرة سيئة لا تصل إلى اللاعب.